العنكبوت بيتسي الصغير نزل إلى مجرى المياه بينما كانوا يتعلمون أغنية إيتسي بيتسي سبايدر. كان الطفل بيلي غافني البالغ من العمر 4 سنوات يلعب مع أصدقائه من أبناء الجيران أمام منزله في حي بروكلين، وهو واحد من أشهر أحياء نيويورك بالولايات المتحدة الأمريكية. وقد كان هناك طفلين يلعبون معه، وهما بيلي بيتون 3 سنوات، والطفل الآخر يكبرهما معا ويبلغ 12 من عمره، وطفلة صغيرة. العنكبوت صغير جدا، ليس حشرة على الإطلاق. لو لم أسمع، هو بيتسي العنكبوت مرة أخرى. كانوا يتغنون بأغنية إيتسي بيتسي سبايدر الشهيرة التي يحبها الأطفال جميعا، وكانوا يلعبون كثيرا بمرح وبراءة الأطفال، حتى ظهر ذلك الشيء، وحش كاسر على هيئة رجل. فقد الأطفال من يرونه على هيئته الحقيقية، وقد اقترب منهم وأخذ يتفحصهم بنظراته النهمة الشرسة، حتى استقر بصره على الطفل بيلي غافني. وهنا وسط تسمرهم اقترب من الطفل وكشر عن أنيابه، ثم أخذه من يده وذهب. ووسط ذهولهم ورعبهم اندفعوا جريا يختبئون من البعبع. هذا هو البعبع الذي سمعوا عنه كثيرا في قصصهم. لقد خطف البعبع صديقهم بيلي غافني، وهنا قرروا فعل الشيء المنطقي الوحيد في هذه الحالة: الهروب والاختباء من البعبع. البعبع الذي أرعب بروكلين كلها، آكل لحوم البشر الرهيب. فما الذي فعله ذلك البعبع الرهيب ليرعب مدينة بروكلين بأكملها على هذا النحو؟ تابع الفيديو حتى النهاية. ولكن قبل أن تبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كانت هذه الواقعة التي تم سردها في مقدمة الفيديو هو أول الخيط الذي بدأ في كشف أكبر قضية أرعبت بروكلين بأكملها، بل أرعبت الولايات المتحدة الأمريكية والعالم بأسره. فقد كانت هذه هي سلسلة من حالات الاختفاء التي كانت دائما ما تستهدف الأطفال. وإذا ما عدنا إلى قصتنا، فسنجد أن الطفل الأكبر عاد إلى المنزل ليجد أخته وهي تبكي كثيرا، وعندما سألها قالت له عن قصة البعبع الذي اختطف الطفل بيلي غافني. وهنا هرع إلى والده السيد إدموند وزوجته السيدة إليزابيث ليخبرهم بما حدث. وقد هاله بأن الأطفال الذين يلعبون معه كانوا قد اختبأوا بعيدا، وقد روى الأطفال لهم كل ما حدث. وهنا فزع أهل الطفل بيلي غافني وقرروا الذهاب إلى الشرطة. وبالطبع كانت قصة البعبع هذه هي ما فهمه رجال الشرطة على أنه رجل مخيف للغاية تقدم منهم واختطف الطفل من وسطهم، وكأطفال هم تخيلوه على أنه وحش كاسر مخيف الشكل والخلقة. وقد بحثوا كثيرا عن الطفل في كل مكان، حتى كانت شهادة مهمة للغاية من سائق للترام، فقد قال بأنه رأى رجلا مسنا إلى حد ما وهو يجذب طفلا بيده ويسأله عن جزيرة ستاتن. وقد لاحظ السائق بأن الطفل يبكي ويقول له كثيرا بأنه يريد العودة إلى أمه، يريد العودة إلى منزله، وهو ما أثار شكوكه، وبالأخص حين جره الرجل بعيدا عنه بطريقة مريبة.
وقد تعامل المحققون مع أقوال سائق ترام الهامة للغاية بمنتهى الإهمال، وقد بحثوا في كل شبر وفي كل ركن، حتى في أكوام المهملات، في المصانع المهجورة والكنائس والمستشفيات. بحثوا في أنحاء بروكلين ولكن بلا جدوى. بعد 3 أسابيع تقريبا عثرت دوريات الشرطة على جثة طفل في برميل للخمر، فذهب الأب السيد إدموند إلى هناك للتعرف على جثة الطفل، ولقد شعر بالراحة، فلم تكن جثة الطفل تعود لابنه، ولكنه ازداد حيرة، فلقد مر شهر تقريبا دون العثور عليه، وكلما مر الوقت قل الأمل بداخله في العثور على ابنه الصغير. وقد ظلت قضية الطفل بيلي غافني لغزا حتى عام 1936. تخيل عزيزي المشاهد 6 سنوات كاملة من البحث والتحقيقات والضغط النفسي الهائل على الأب والأم حتى ظهرت بارقة الأمل أخيرا. وفي هذه الأثناء تم إلقاء القبض على واحد من أخطر المجرمين ببروكلين، وهو القاتل المتسلسل بيتر غودزينوفسكي. وأثار خبر إلقاء القبض عليه مع ذلك الكم من الجرائم التي فعلها ضجة هائلة، وبالأخص بأن معظم ضحاياه من الأطفال، فقد تم إلقاء تهمة قتل الطفل بيلي غافني إليه، إلا أنه قد ثبت بعد ذلك أنه لم يكن قاتل الطفل لشهادة سائق ترام وبعض من الملابسات الأخرى التي نفت أنه قاتل الطفل. وهنا برزت المفاجأة الكبرى، حيث أن الأوصاف التي وضعها سائق ترام قد أصابت أخيرا هدفها، حيث طابقت شخصا يدعى ألبرت فيش، وهو يعمل كعامل دهان لصالح شركة بروكلين العقارية. وهنا تم إلقاء القبض عليه فورا، وقد كانت تلك مصادفة بحتة، ولكنها كشفت عن أخطر قاتل متسلسل عرفته الولايات المتحدة الأمريكية بأسرها. في البداية حاصروه بالتهم الموجهة إليه، وبالأخص بأنه كان يعمل بالقرب من الموقع الذي كان يلعب فيه الصبية حسب تقارير الشركة وقتها، وضيقوا عليه الخناق حتى اعترف أخيرا ليس بقتل الطفل فحسب، بل أكثر من 100 طفل. ولكن السؤال الهام، من هو ألبرت فيش؟ الواقع أن هذا الاسم كان مجرد لقب فقط، وأن اسمه الحقيقي هو هامilton هاورد، وقد ولد في 19 من مايو من عام 1870، وكان سجله مبهرا للغاية، فقد كان سفاحا وقاتلا متسلسلا ومن أكلة لحوم البشر وخاصة الأطفال. وقد قال بأن والده كان يعذبه منذ صغره، وقد ألقاه في دار للأيتام، وقد جابه شتى أنواع العذاب هناك، وقال لهم بأنه كانت تأتيه رسائل من الله تأمره بقتل الأطفال وأكل لحومهم، وحاول الادعاء بالجنون، إلا أن محاكمته كانت صارمة للغاية على مدار 10 أيام كاملة. وقد حاول المحامي جيمس ديمسي تولي القضية والدفاع عنه لنيل الشهرة من ورائه، ولكنه فشل تماما في إنقاذه من حكم الإعدام، وقد حكم عليه في السجن، في سجن سينج الشهير، لحين البت في الحكم النهائي. وقد زارته والدة الطفل السيدة إليزابيث لسؤاله عن مصير طفلها، ولكنه لم يجبها أبدا، ولكنها أصيبت بحالات انهيار عصبي، وهي لا تصدق أن ذلك الرجل قد أكل طفلها. بعدها كتب السفاح رسالة إلى محاميه يذكره فيها تفاصيل واقعة اختطاف وقتل الطفل الرهيبة، ولكننا أثرنا كفريق للقناة بأن لا نعرضها عليكم نظرا لبشاعتها الشديدة، ولكننا سنترك لكم في الوصف المصادر للاطلاع على القضية كاملة. ولكن كل ما يمكننا قوله بأنه كان يأكل ضحاياه ويشرب دماءهم، بل كان يتلذذ بذلك، والأخطر بأن الأطباء وجدوا لديه شبقا غريبا
لشرب الدماء وتناول اللحم البشري، وهو ما يخالف الطبيعة البشرية تماما. وقد أثارت قضية ذلك السفاح رعب الولايات المتحدة بأكملها، حتى أنهم كانوا يحبسون أطفالهم داخل منازلهم من فرط الرعب، بالرغم من القبض عليه بالفعل. وبعد اعتراف القاتل بكل الجرائم أخيرا بعد فترة من الإنكار والشد والجذب، تم صدور الحكم عليه أخيرا بالإعدام في 16 من يناير 1936. أعدم على الكرسي الكهربائي عن عمر يناهز 65 عاما، ولكن لم يتم العثور على جثة الطفل بيلي غافني أبدا. فما هو رأيك بقضية السفاح هامilton هاوارد؟ هل تظن أنه مريض نفسيا بالفعل؟ أم أنه كان يتصنع الطبيعة الإجرامية، وأن كل ما قاله هو مجرد محض وهراء؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.